القوانين، وذكرت بأنه الكاف اخترقت قوانين أمام أنظار رئيس الفيفا اللي عنده عدد أعضاء أكثر من عدد الدول المعترف بها على الصعيد الدولي. وكان جاو هذو الصحراء، وكان جاو عندهم équipe تاع football، وكان يديروا demande في la FIFA يدخلوا عادي جدا. هما اللي بهايم، ما عندهم لا équipe تاع football لا والو. هما اللي بهايم، ما عندهم لا équipe تاع football لا والو. هما اللي بهايم، ما عندهم لا équipe تاع football لا والو. وتضيعونا هذو من الراسة تاع والديهم كاع. فهمت؟ الناس تصطاد في المياه العكرة، وكل حاجة تكتب ضد المغرب ولا كيفاش؟ ما كانش حتى حاجة ضد المغرب، ما كتبته ضد انفانتينو وضد الفيفا وضد هذا الكلب تاعنا تاع هذا اوف خير الدين زطشي هذا، لعنة الله عليه. هذا الكلب تاعنا تاع هذا اوف خير الدين زطشي هذا، لعنة الله عليه.